راعي النكبات لا زالت نكباتها مستمرة. خلونا نجادل مع الشباب. كل يوم بعطي هاني الرطب زين وأنسى. تخيلوا الحين كم 5 أيام 5 أيام وتو اليوم بياخذ الرطب والتين والليمون. عاد اليوم ما صورت سنابات واجد والسبب ايش؟ السبب ان انا مصور سنابات زحمة فافتح. يا مرحبا هلا بالزين. اخيرا هلا اخيرا استوى. افتح كرتون اشوف. ذا ليمون. الله ذا تين. يا سلام. هين الشغل. اوه بس المفروض انه من 4 أيام انت ماكله. ما عليه نقي بكره. ما عليه. هذاك زي ها؟ ايه رطب. هذا اللي هي قار صح؟ قري. ايه كثر خيرك يا رحيم كثر خيرك. استاذ لا تجي فاضي مرة ثانية. ما اجي، ما عمري جيت فاضي انا. الا المرة اللي فاتت بس عطر. شو قاعد تصوره؟ في الرطب وذا. هذا انت. ايه قاعد تكلمني تصور رطب. نسيت الجوال عادي. يعني انا بنام وانت وين بتروح بتطلع؟ انت تصحى في الوقت اللي الناس المفروض تطلع فيه، يعني قصدي تنام فيه، وانت تنام في الوقت اللي المفروض الناس تجد. بس اليوم كم الساعة؟ الساعة 9 الحين. لا بس معليش يعني معليش. الساعة 9. لا معلي صح. لا معلي. اليوم امس كم جدولك؟ كم الساعة؟ 12. واللي قبله كان 12. الله يرحمه. واليوم قايل لي الساعة 12. هدي اللعب. يلا اسلم. الناس ما تطلع في النهار، انت تصحى الساعة 12 الظهر تبي تطلع الجدول، ما حد يجدول ترى. ما حد يجدول. بس اليوم والله مبكر انت تطلع. هي الساعة 9. اي هذا هو الجدول الساعة 9. اجي يا اخي الذين اشوفك نايم، شو اسوي لك زين؟ صاحي من الظهر الله. هذا شيء تدري. يعني انا بنام وانت بتطلع. زي شو الجدول؟ الجدول ان اشوف لك نغمة جديدة في الشخير. لا صدق. تحاول انك تطور، يعني نفس النغمة ما يصلح. صدق. اي والله. انا اي والله. انا بحط لك هنا انا ذا عرفت السيستم. والله العظيم جينا قسم بالله. جدك والله العظيم بلا برا ترى. لا غلطان. يبا مبانش فيك. مسجل انت مصورني؟ مصورك لايف ستوري مصور صدق والله. لا برا امر نضيع الشقة عرفته من شخيرك. صدق. اي والله شيء. طيب والحل؟ طيب الحل شنو؟ ما في حل لانك خلاص نتعايش مع الموقف بعد. شو نسوي؟ يعني ياثر عليك ما تقدر ترقد؟ لا عادي. الامور طيبه. لا عادي. لا يقول ليش تصحى واصوات وقت ما انام. شيء طبيعي. تطلع انت انا ارتاح انام. لا تبالغ عاد ترى نومي خفيف. والله نومي خفيف ترى. صح. ايه بالذمه نومي خفيف ولا لا؟ خفيف والله. بس ما عمرك صحيت يعني إيه؟ زي البشر. شلون يعني ما عمري صحيت؟ شلون يعني؟ شيء بسيط كذا بس شيء إيه؟ واري جلسة ما يبا واحد يحاول يجاريك بعد بس ما جينا لكم لا حول الا بالله العلي العظيم. طبعا يعرفوا الناس اللي ذا يعرفون ايه حلو بس والله مرتب الشغل ستايل ترتيب والله تستاهل. اشوفك على خير. استودعك الله. في امان الله، في حفظ الله ورعايته.
نشوفك بكره ان شاء الله باذن الله. صباح الورد والعسل يا احلى موظف هنا في المكان. يا صباح الروقان والقلب الطيب يا حبيبي. دائما السمر طيبين وحبوبين، ودائما البيض يعني ها شلون يعني عنصريه ها. بالعافيه بالعافيه يا شيخ بالعافيه. والله ونعم فيك يا عبد الرحيم، ونعم في اخوتك والله انك ونعم. اقولها من وراك وقدامك حبيب قلبي انت.